المهم اذا كنتو بحالي كيجيكم الماء فيه المذاق، جو كونسي انكم تشربوا هذا الماء اروماتيزي نتاع ايفيون. دونك انا اللي عندي هذه سي ا باز دو تي بيش اي فيوليت. المهم سي با اون بوب. كوكو لي شيري، غنتلاقاو فيديو جديده هذا النهار. هاد لا فيديو هادي درتها جو بونس هذه النوبه التاسعه اللي غنديرها في لاشين ديالي، وكانت هي اول فيديو اللي كنت بديت بها القناه ديالي تاع يوتيوب اللي هي سيتي هذه كانت سميتها مي سوفونير دو بارفان. اي كانت اون فيديو تري ايموسيونيل حيت كل بارفان كنت كنشمو كنقول لكم فاش كيفكرني. لا فيديو ديال هذا النهار بحال شفتوها في التيتر سميتها عطوري المفضله ولا عطوري اللي كندير. مي على باز الا كنت كندير شي عطر الا وانه عاجبني لانه الريحه ولا العطر شي حاجه اللي كتكون تري بيرسونيل شخصيه بزاف، اي انت بوحدك اللي كديسيدي واش انها غتعجبك ولا ما تعجبكش، واش غادي تقدي ديريها ولا ما غاديش تقدي ديريها. انا هنايا دونك هذا هو لا بتيت بوكس ولا لو بتي باني اللي كندير فيه لي بارفان ديالي الفوق عندي فوق لا طابل ديالي. جمع فيه لي بارفان اللي كندير. اي ساشي كو ديرنييرمون وليت كنحل لي بارفان بزاف. شحال هادي وليت كنت كنقول تنسالي هذا البارفان، ما نحلش اكثر من 3 4 تاع لي بارفان، تنسالي هذا البارفان عاد نبدا واحد اخر، لانكم عارفين لي بارفان ملي كيبقاو محلولين بزاف ولا ملي كيبقاو معرضين ما تيكونش خاصهم ديك البلاصه مغموقه. المهم ما خاصهمش ترو د لوميير سيفسدوا. مي ما عرفتش شنو وقع لي، قلت ليس طومبي ليلى كل نهار ندير الريحه اللي انا شهوتي فيها واللي كنحس بها جايه مع المود ديالي نتاع ديك النهار مع دماغي ديال ديك النهار. اي بها غادي تشوفوا عندي بزاف نتاع هاد لي بارفان هنايا. بيان سور هادشي راه ما تشراش في دقه وحده، راه كلشي كيجي او فيل دي مول او فيل دي زاني. اي بيان سور عندي دي بارفان كو جي ريسو هنايا اللي هما زوينين بزاف وكيعجبوني وغنهضر لكم عليهم. المهم دابا نبدا لكم باخر واحد شريت ولا اكثر واحد كيعجبني. سؤال مهم، الاختيار كان سهل بزاف لان اخر واحد اللي شريت هو اكثر واحد اللي كيعجبني في هذه الوقيته هذه. واخا دابا هزيتو وانا فكرت واحد اخر، مي غنبداو بهذا هو الاول. هذا سي لو بارفان ايغا طونجير فاني. ريحته غزاله. انا مهدي ازماتيك غيدخل هذا النهار للدار خصني نوجد له فونتولان ديالو في باب الدار ترما نبقى نكب العطوره كيفاش دايره تري جولي ايبوري. اي ريحته انا بغيت نوصف لكم الريحه، انا ما كنعرفش نوصف الريحات مزيان. ديجا بعدا هذه ايغا تابعه لا مارك ديال استي لودور، مي هادو سي دي بارفان كي سون ان تي بو بلو شير. دونك هذه كدير واحد 125 ولا 130 اورو. هذه ريحته غزاله، سا سون لا فاني ياك، مي ماشي ديك لا فاني الزعيقه، ماشي ديك لا فاني اللي كتشمها كتجيب لك لي نوزي، نو سي لا فاني مي فاني ريحته زوينه. بغيت نقلب لكم على لي نوت ديالو، مي دابا كنقرا اسمعوا لا ديسكريبسيون ديال لو برودوي اللي عاطينو. À l'image du Maroc, Tanger est un véritable carrefour culturel. Des parfums d'épices exotiques, de vanille, de cannelle et de safran flottent à travers les rues de la ville. Avec ses palais, ses jardins et ses souks légendaires, il y a toujours quelque chose de nouveau à explorer. Donc هادي c'est la phrase نتاع la fondatrice نتاع la marque. Donc هادشي باش سمات هاد لو بارفان طنجير فاني. سي لو شمو فريمون ريحته زوينه بزاف. لو دوزيام بارفان اللي هو لو بارفان اللي دوزت به ليفر اللي حمقني حيت فيه واحد شويه تاع الريحه ديال العود. الريحه ديال العود سي ريحه اللي جادور بزاف. هو هذا لو غوتشي غيلتي ابسولوت فريمون ريحته زوينه بزاف. اي هذا فيه لو جولدن وود وكاتبين il est complété par une note mystérieuse de mûr créant une fragrance chyprée et fruitée. C'est pour la femme contemporaine, c'est pour moi. Donc vraiment ريحته زوينه بزاف. بحال قلت لكم فيه العود، مي ديك العود وجاي فوالا. دابا تعاد قريت لا نوت لقيت انه فرويتي بها عجبني بزاف، حيت انا خاصكم تعرفوا كيعجبوني لي بارفان فرويتي اي فلورال. تو سكي بارفان سكري ولا البارفان اللي تيكون اللون ديالو صفر ما كنقدش عليهم، صفر وزرق، لان الزرق تيكونوا اون جينيرال سكري والصفر ما كنقدش عليهم. اي هذا فريمون المهم ما عرفاش اللون ديالو صراحه، مي الريحه زوينه. نديرو حتى هو شنو ريحته غزاله. هذا بوغ ليفر جو فو الكونساي فريمون. لو بارفان اللي من بعد هو هذا لايف ايريزيستيبل بلوسوم كراش نتاع جيفانشي. فوالا انا عندي هنايا ان بيتي فورما اي ساشي كو انا جادور اشتي لي بيتي فورما. دي فوا ما كنلقاش ولا كتكون عاجبني الريحه كنقول غناخذها، مي انا مشكل اللي كنبغي ناخذ 30 50 ملل ماكسيموم. علاش؟ حيت العطر كيطلع لي في ساعه شوف راسي اي كنبغي نبدل. اي دوكو كتجي زوينه انا كتبدلي بلو سوفون العطوره وكتسالي دغيا العطوره ما كتغاسبييش. فوالا دونك هذا الي زوين وهذا الي تري فري بور ليتي. اي
الي فلورال فريمون. هذا ريحته زوينه بزاف. المهم كان عندي واحد العطر واحد اخر ريحته غزاله، ما عقلتش على سميتو شنو هو، مي ديتو معايا ووئام عجبها. وراك عارفين وئام حبله، وما عرفتش واش حبله على العطوره ولا حبله على الماكله. لما كتوحم على العطوره ولا كتوحم على الماكله، مي كنت اشاك فوا كندير العطر كتقول لي ليلى الا عطر درتي، كان كيعجبها هذا ولا اخر، كتقول لي ليلى الا عطر درتي واش هذا ولا هذا. المهم اون فان كونت ملي كنت غادي قلت لها حبيبه غير خذ لو بارفان عجبك بزاف فازي خذو، مي فريمون ريحته زوينه اي الي تري فري. لقيتني دابا كنحاول نقلب في لي فيديو اللي عندي هنايا، حيت صورت كنت اولا نحطها في ستوري نقول لهم شوفوا خوتي شفروني، مي حطيت غير تاع لينا وما حطيتش نتاع وئام. هذا ريحته غزاله سي الي فري فريمون. ديك لي بارفان اللي عندهم ما عرفتش جو سي با ديكرير، مي هذا الي ترو بيان. سي لو 15 وورد هكا هادي سي ان بلو. ما عادش شفرتو هذا نوريهم. المهم ديك انا كنوريكم ويا شفرت مع داك لو بارفان ريحته زوينه بزاف فريمون. الا لقيتو انكم تمشيو تشموه ولا تشريوه اليزي عينيكم مغمضين، لانه ماشي فلوري ماشي فرويتي ماشي سكري ماشي مجهد، مي ريحته فريش. ديك ريحه الانتعاش، ريحه ديال التصبير نقي، سي ميم با تصبير نقي مي فريمون واحد الريحه زوينه بزاف. غادي تكونوا كتعرفوه سي لو بلاك اوبيوم ديال ايف سان لوران. المهم مازال لي فيه غير هاد القطره هادي صغيره، اي هذا سي ان بارفان فو دير كو ما كانش كيعجبني. كانت وئام كديرو مي انا ما كانش كيعجبني بزاف. انا وئام ان فاش كنهضر لكم على وئام حيت وئام مشكل اللي كتحماق على العطوره. انا نو انا سيتي فريمون جيتي ملي كنكبروا كنتبدلوا العطر كندير فيه هكا، كندير نديرها صافي وحده بومه وحده كانت كافيه، لان ما كنقدش على الريحه. ولا يمكن ديك الوقيته ما كنتش كنعرف الروايح اللي كيعجبوني، مي وليت دابا ملي كنبقى نلقى على العطر كندير شي باش يبقى يشد النهار كامل، حيت ولات كتعجبني الريحه ديال البارفان. بون بريف دونك هذا بلاك اوبيوم فريمون ريحته زوينه بزاف. انا ما عرفتش الا واحد عندي حيت جو سي كيخرجوا منه بزاف نتاع خرجوا فيه بزاف نتاع لي سورت، هو ملي شميتو ريحته زوينه بزاف. غادي ندوزو لبارفان واحد اخر. هذا كنت شريته من السعوديه ملي كنت في السعوديه، هذا زوين بزاف. غير هو ما جايش مع لونفيرونمون اللي انا ساكنه فيه، ما جايش مع خدمتي، ما جايش مع هاد البلاد اللي ساكنه فيها، كيجي شويه من هاد ملي كنجي نديرو. اولا عرفتي كتشم ديك الريحه نتاع الخليجيين، عرفتي ملي كتكون كدوز حداهم ولا في السعوديه في لي مول ديالهم ولا في دبي، ريحته غزاله. دونك هذا من المغازا، انا نكتب لكم السميه تاع المغازا هنايا. جو سي انه كيبدا باف، وانه حتى هو تبع القراشي، ماشي من ديك لو جروب نتاع القراشي، مي سي ان كوزان ديال القراشي اللي عنده نفس السميه. فريمون الي تري بيان وريحته زوينه. اي غنوريكم واحد العود واحد اخر كيعجبني ما كيعجبنيش. فوالا هذا نتاع من العربيه للعود، حتى هو عود مي هذا انطونس، هذا كيجيني ترو عود. هذا صافي فيمينا وعود، فو فوايي لو جون فهمتي، هذا مجهد صافي بوكو بلوس اوم، وهذا سي فام في ديك الريحه تاع لو بارفان مخلطه بالعود فريمون. دونك هادو هذا زوين بزاف، مي هذا الا بغيتو ديك الريحه مجهد. دابا صافي دابا من الاخر تشدو. بور لانيكدوت هاد لو بارفان هذا اللي غادي نوريكم كانت جات عندي صاحبتي اسماء اكسسوري شوب كتعرفوها. كنت فيلميت واحد لا فيديو فلوغ ملي كانت معايا، غنخلي لكم لا فيديو هنايا، وانا وياها مشينا لدوبلان وغنخلي لكم لا فيديو ديال دوبلان هنايا. ملي جات عندي كدير العطر كنقول لها اسماء الا عطر درتي هاد العطر ريحته واعره، قالت لي لا راه العطر ديالك. بون عرفتي ملي كتشمي ديك الريحه ديال العطر وكتعجبك، كان هو هذا تما ملي كتشميها في وحده اخرى، لان راكم عارفين بعدا ديجا واحد ان كونسيل اللي نعطيكم اللي انا ما كنتش عارفه. دونك ملي كنت كنجي باش نشري العطر جو فيزي با اتونسيون، ما كنتابعش واش انه او دو بارفان ولا او دو تواليت. دو تواليت كديريه ما كيشدش بزاف، مي او دو بارفان ملي كديريه فريمون كيبقى لاصق لك في داتك النهار كامل. اي سورتو الا مشيتي درتي لو جيل دوش ولا لا كريم بور لو كور ولا شي حاجه، هاد الريحه كتزيد تبقى في لو. هاد لو بارفان هذا اللي غنوري لكم سي لو وانتد جيرل نتاع ادزارو. دونك هذا جلي روسو من عند لا مارك ادزارو. كانوا داروا اون سواري دو لونسمون اللي كنت بارطاجيت معكم في انستغرام. الا كنتو باقي متابعيني في انستغرام غنخلي لكم هنايا اللي هو تو بور سو فير بيل، سيرو تبعوني تكون حاضره فيه. من غير هاد اليومين دابا هادي راني غابره فيها، مي اون جينيرال تكون كاينه فيه كل نهار. دونك لو بارفان هذا فريمون ريحته غزاله. ملي سميتو انا عجبني، مي سورتو ملي سميتو في صاحبتي وتنقول لها اسماء الا عطر دايره، كتقول لي راه عطرك، عرفتي تما عرفت انه فريمون ديك البارفان زوين وعاجبني. دونك هذا يمكن لي نقول العطر الوحيد اللي لونه صفر
اللي عجبني. في لا فيديو اللي قبل تاع مي بارفان فافوري اللي غنخلي لكم هنايا حتى هي، ولا غنخليها لكم في التالي تاع لا فيديو، سيروا شوفوها مي ماشي دابا تساليو لا فيديو. كان عندي هذا لو بارفان هذا، مي كانت عندي القريعه ديالو موف. هذا الي فير وهذا ريحته غزاله حيت هذا الي تري فلورال. دونك هذا سميتو لا مادموزيل ازارو تري فلورال، لاخر جو بونس سيتي فلورال وهذا تري فلورال، حتى هو ريحته زوينه بزاف. انا ما كنعرفش جو سي با ديكرير، مي انا كنبارطاجي معكم لي بارفان اللي كندير اللي كيعجبوني على حسب لي كريتير ديالي. دونك الا كنتو نتوما بحالي كيعجبوكم لي بارفان فرويتي فلورال، شويه ديال العود، شويه فيمينان، شويه بور لا فام كونتمبورين، داكشي هذا كامل اليزي شموا هاد الروايح هادو وقولوا لي نتوما اون كومونتير شنو هما الروايح اللي كيعجبوكم. مي ملي تقولوا لنا الروايح اللي كيعجبوكم قولوا لنا اصلا نتوما الا شكل اللي كيعجبكم، فهمتيو، باش نعرفوا نتبوزيسيوناو نفس الشكل ولا ماشي نفس الشكل. غنجي غنهضر لكم دابا. لقيت ملي كنشوف لو باني ديالي عندي 1 2 3 اللي ما خدمتوش بزاف، دونك بريفير ما نهضرلكمش عليهم تنخدمهم مزيان. من عندي 2 اللي خدمتهم بزاف واللي عجبوني واللي نتوما تلقاوهم فاسيلمون عندكم تاع بودي شوب، اللي هو هذا اول واحد مازال فيه شويه. دونك هذا هو اللي كنت ديت معايا العمره. مي ما كنتش كندير العطر في النهار، ولا ملي كتكون حامض اوفيس ما كتكونش دايرو، مي بحال دابا في الليل ملي كدوش ولا شي حاجه كديروا على لو كور ديالك باش كتبقى فيك الريحه زوينه. اي هذا سي لو بلاك ميوسك تاع بودي شوب، فريمون ريحته زوينه بزاف. اي الي فلوري، دونك فيه المسك قربت ناكلو، فريمون ريحته غزاله زوين بزاف. اي دون لا ميم كاتيجوري اي لا ميم مارك كاين لو وايت ميوسك، حتى هو الي ترو بيان، الي تري فلورال وريحته زوينه. اخر وحده غندير فريمون ريحته زوينه بزاف. اي جو مغابيل دونك هذا وهذا كانوا صيفطوه لي بودي شوب، حيت انا ما كنزعمش صراحه نمشي نشري لي بارفون عند بودي شوب. كانوا صيفطوه لي مع ان تري جولي بوكيت فلاور. اي هذا ريحته زوينه بزاف. اي في فوالا دونك جيسبر ان هاد لا فيديو تكون عجبتكم، بارطاجيت فيها معكم لي بارفان اللي كيعجبوني، لي بارفان اللي كندير انا اكطويلمون. انا لكم واحد الحاجه اخيره اللي كتعجبني، ايطال العود وداكشي كيعجبوني. هاد لي زيسونس هادو عند عبد الصمد القرشي ولا عند العربيه ديال العود، جو بونس تلقاوهم عندهم. مي هاكدو هادو عاوتاني كتبقى فيك واحد الريحه، كدير شويه هنا وشويه هنا. راكم عارفين البلايص اللي خاصنا نديرو فيهم العطر باش كيشدو، جو بونس كنديرو في لو بواني تاعي، في لو بواني هكا كنديرو هنايا في هاد البلاصه هادي. اي فريمون كتبقى فيك واحد الريحه زوينه بزاف. اي سا جيم بيان. بريف جيسبر انا جي لامبرسيون اني قلت بريف بزاف. غتقول لي ليلى في هذا الفيديو هضرتي بزاف بالفرنسي، ولي نسيت اخر بارفان. هذا ما كانش يمكن لي، ما كانش خاصني ننساه لانه سي ما ديرنيير ديكوفيرت مانون كو جي بونس، سي ما ديرنيير ديكوفيرت. دونك هذا سي لو ديرنيير بارفان ديال لونكوم. دونك جيتي انفيتي لا سواري ديرنييرمون. اي لو بلوس ديال هذا لو بارفان سي كوا؟ هذا سميتو ايدول. كاركتيرستيك هو انه سي لو بارفان لو بلو فان دون لو موند. دونك هي لو بارفان اللي عنده قرعه رقيقه. علاش داروا قرعه رقيقه؟ لانه بغاو يكون ان بارفان اون دو غو، سيتادير ان بارفان اللي غاديه معاك، غتهزو في تا بتيت بوشيت فاسيلمون، طون بتي ساك فاسيلمون، اللي غادي يمشي معاك، وانه داير بحال ان بوتيت ايفون. بحال حنا لا نوفيل جينيراسيون كامله ما كتطلقش الايفون ميديا، التليفون ميديا، دونك هذا داروا بحال هكاك كوم ان ايفون اللي غتقبط وغادي يديه معاك. فريمون القرعه زوينه بزاف. مانو جي بونس غندير واحد لا فوتو ونكتب فيها ان بوتي ميساج نتاع انا كيس كي مي ريبريزونط، نديرها لكم هكا في انستغرام. المهم اللي تشوفوها سيروا لايكوها وقولوا لي انا راني من يوتيوب. فوالا دونك قلت لكم هكا ريحته غزاله بزاف، فريمون اي سون ترو بون. باقي ما كتب لي انني نخدمو، بون يلاه درتو بس غير واحد شويه هنايا. شوفوا القرعه كيفاش دايره. اي فيو كي لي تري فان اي كو خافوا عليه، شنو داروا له اون بوشيت. دونك انا بعدا بور موا بيرسونيلمون سي لا بروميير فوا كنشوف ان بارفان اللي دايرين له اون بوشيت اللي هاز طون بوتي تيليفون ولا تا بوتيت بوشيت. المهم ديك اللعبه تاع كتخاف عليه. هذا ريحته زوينه، اليزي اسيي لو اي الي ترو بيان. ميرسي بوكو انكم تفرجتوا في هذه الفيديو، ميرسي على الدعم ديالكم ديال دائما. اي جيسبر فريمون ان لا فيديو عجبتكم، وفوالا كنحاولوا نديروا المواضيع ديالنا اللي كيعجبونا. كاين اوني فام اوني مامون اي اوني فام، اي دونك كيعجبنا المكياج وهادشي، وكاع عاوتاني تمارتنا وداكشي كامل. فوالا دونك جيسبر فريمون ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم. تلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. جو في دو غرو بيزو، وما تنساوش تتبعوني في انستغرام tout pour se faire belle. Slama.